الحلم جمعن، اللقب هدفن. لقب بيظهر أكثر وأكثر الجمال اللبناني المنتشر بكل أنحاء العالم. 11 صبية من بلاد الاغتراب. ملكة جمال لبنان المغترب 2018 من باتايا تايلاند، وضيف السهرة النجم ميشيل عزي. أنا إذا عايش عايش كرمالي. 2 10 إلى تلت المساء على LBCI وال LDC.